السلام عليكم حبايب قلبي، شكم وينكم؟ وياكم مصطفى العراقي Gaming بحلقة جديدة من لعبة ماينكرافت. طبعا شباب، اليوم جيتكم بحلقة جديدة. اليوم جيتكم شباب، اليوم شو احكي لكم اليوم؟ والله انا اليكس، تعاي اليكس يمنا وقف بصفنا. اليكس تعاي، اليكس واي شلون؟ يلا سلم على المتابعين. اليكس تعاي يمي. هلا، شلونكم؟ شلون شباب؟ شباب، اليوم شنو شو اليوم؟ على هو ترى انا جيت اشوفكم المونتاج، انا ما سارق الفيديو من على عراقي Gaming، والله هو انا قلت له اشوف المونتاج مالتك للمتابعين، قال لي عادي. والله شباب، والله ايش هذا؟ واحد يغلط علي سارقه من على العراقي Gaming. لا شباب، انا مو ما سارقه، هو قلت له طالع، قال لي اخذه. والله شباب، وثاني شي وانتو شو اسمه شنو حاطين تسبون بيه؟ اولا وما اعرف شلون اشكركم على الفرحة اللي بداخلي على 33 مشترك. اريد نوصل 50 مشترك باسرع وقت يا احلى متابعين. وهسه نبني، نروح للسيرفر ونبني انا واليكس بيوت. شباب، اتمنى تقدرون مالتي هذا اعتذار. والله شباب مو قصدي، والله شباب مو قصدي. هذا اليكس. ها. شباب، تقول شو اسمه، تقول يلا حلا يا اليكس، شغلنا الذن الشعالات للمتابعين. ارجع بمكانك وقعدي. أنا؟ ارجع بمكانك وقعدي. وخر عني يا عزيزي. يلا شغلي يا اليكس. واو واو، اجمل احتفالية يا اهل المتابعين، وان شاء الله عجبتكم الفيلم. شباب، نريد نوصل باسرع وقت 50 مشترك. bye bye شباب، bye bye bye. شو تريدين؟ like واشتراك. وتفعيل جرس تنبيهات. bye، وتعليق حلو شباب. وسويت هذا مال اسامي، وراح اشوفكم بعض الاسامي، ويلا تعالوا راح اسوي الاسامي، اشوفكم الاسامي شباب. وشباب، هسه نجيكم على بعض الاسامي اللي سويتهن. اول اسم حسين. شباب، زيوني هناك كنت اسوي بس مسحته. ابو صابر. بس شباب، ثاني اسم هي واحد طبت لي بالتعليقات نور. شوفوا شباب، نور. وهذا هو على العراقي Gaming المشهور، قال لي اكتب لي اسمه. شوفوا شباب، وهسه نخلص سوالفنا ويا احلى متابعين. شباب، اشوفكم بعض الاحتفاليات انا واليكس. يلا اليكس شغلي احتفاليات. wow، بعض الاحتفاليات حلوة مع اليكس. 33 مشترك يا احلى متابعين، يعني ما اعرف شلون اوصف لكم الفرحة اللي بداخلي يا احلى متابعين. bye. هاي اليكس، تعال يلا يمنا حتى ننهي الفيلم يا احلى متابعين. شباب، هسه وهذا الفيلم اسمه hardcore، سيرفر جديد hardcore. الحلقة الأولى حنسويها هسه يا أحلى متابعين. bye bye. أشوفكم يا أليكس. هسه شو نريد أليكس؟ like واشتراك. فعل الجرس تنبيهات و bye. تعليق حلو نريد. bye يا أحلى متابعين.